السلام عليكم. أنا رجعت لكم باش نواصلوا في الدروس نتاعنا. اليوم إن شاء الله راح نهضروا غير بالعربية باش نشرحوا الشيء اللي قلناه شوية تو بتي بو برك هكذا. قضية 5 مينوت وما با الناس اللي ما قدروش يتبعوا معايا بالفرنسية، باسكو علاه بعثولي قالوا لي هضرينا بالعربية. بربي ان شاء الله اليوم نعاودوا هكذا انا بيرسو نبدا على الشيء اللي شفناه من الاول. معليش يتبعوا معنا ميم اللي راهم فاهمين بالفرنسيه يعاودوا يتبعوا معنا ونكملوا ساعات كنواصلوا في الشيء اللي بديناه. فوالا واش قلنا باللي الكاتب الكاتب يقدر يكتب نص وين يحكي وين يخبر عن حدث تاريخي، وين يخبرنا على حدث تاريخي ولا حدثين تاريخيين. كيفاش راح يحكي لنا على الحدث التاريخي؟ كيف راح يكتب النص نتاعو؟ هذا هو اللي قرر. رايح يكتبوا بلا ما يتداخل، وهنا بالفرنسيه نقولوا يبقى اوبجيكتيف، ما يتداخلش. واش معناها ما يتداخلش؟ معناتها ما نلقاوش علامات وجوده في النص. العلامات تاع الوجود في النص اللي هي باينه كيما لو جو لو نو نوتر مو ايتترا، ولا ماهيش باينه مبطنه. هذه راح نشوفوها من بعد في ليكسبرسيون دو سوبجيكتيفيتي. هذا درس كامل راح نعطي لكم فيه ما هي العلامات المبطنه لي زانديس امبليسيت اللي قادر نلقاهم في النص باش نقدروا نقولوا باللي الكاتب راهو موجود في النص، باللي يسامبليك، باللي يتدخل في نصه، باللي يعطي رايه في نصه ايتترا. دونك هنا رانا نهضروا على النوع الاول من النصوص التاريخيه وين الكاتب رايح يكون غائب عن النص، معناتها رايح يخبر وفقط. راح يجيب لك ليفينمون يحكي لك عليه، يجيب لك معلومات على ليفينمون ويجيب لك هكذا وخلاص وما يمدش رايه. داكوغ. دونك هنا قلت لكم شوفوا واش كتبنا هنا، واش كتبت لكم هنايا. قلت لكم عندنا باسكو عندنا 3 سيكونس، معناتها 3 محاور في لو بروجي 1 اللي هو لو في ديستوار. لو بروجي 1 المشروع الاول هو لو في ديستوار، معناتها الحدث التاريخي. واش معناتها؟ حتى معناتها النصوص هذه وين لوتور يهضر على الحدث التاريخي. في هذا لو بروجي المقرر نتاعكم عندكم فيهم 3 محاور. المحور الاول اللي هو مدوه لكم باش تفهموا التيب الاول، النوع الاول من النصوص اللي هو انفورمي دان في ديستوار، معناتها لوتور الكاتب رايح يخبر وفقط عن الحدث التاريخي. انت لازمك تعرف نهار الباك كي تجي تشوف لو سوجي نتاعك ما على بالكش لا لوتور هنا راهو غير ينفورمي، راهو يخبرك فقط ولا راهو قاعد يتدخل. هنا لازمك تتعلم تفرق بين الاثنين. نعت لك النوع الاول اللي هو انفورمي دان في ديستوار. Donc, vous voyez là, راكم تشوفوا nous avons plusieurs types de textes historiques. عندنا انواع كثيره من النصوص التاريخيه. Le texte وين l'auteur, un texte où l'auteur informe en restant objectif, وين يخبر وهو باقي لا يتدخل. و un autre texte, c'est à lui de décider, hein, c'est l'auteur qui décide. Où il informe وين يخبر ويتدخل. وكي يتدخل رايح يولي يحكي، مادام واحد كي يدخل رايح يحكي، وكي يحكي رايح كومام يدخل روحو. كيفاش نعرف باللي يدخل روحو؟ رايح نلقى لي زانديس هذوك اللي يقولوا لي سايي لوتور يلي لا يناغ. بصح كاين تدخل من تدخل، كاين لوتور وين يتدخل ويحكي ويحبس التم ما يروحش بعيد، وكاين ان تروازيام تيب دو تكست او لوتور انفورم يخبر ويتدخل، ماشي غير يحكي، يولي يروح بعيد، يولي محلل لما هو يحكي فيه، يحلل لنا في اللي شي يحكي فيه. وباش يحلل لنا تسمى il va plus loin que la narration. فهمتني؟ يروح بعيد عن الحكايه، ما يوليش حكواتي برك، يولي زياده عن حكواتي، يولي محلل. وكيفاش نعرفوا بلي راهو قاعد يحلل؟ رايحين نلقاو في النص نتاعنا دي زارغومون، قاعد يبريزونط دي زارغومون، معناتها حجج
راح يجيب لك حجج ويجيب لك الاسباب والنتائج، راح يروح بعيد خلاص. داكوغ. دونك لا سي لو ترويزيام تيب دو تكست. معناتها حابينكم هنايا تعرفوا تو لي تيب دو تكست هيستوريك، علاه باش تكونوا واجدين نهار الباك. لي التكست اللي يعطيهولك تقدر تتعامل معاه كيما تحب. دونك لوغسكو لوتور نو في كانفورمي، كيعود قاعد غير يخبر وفقط، ها لا il est indiscutablement objectif. هاني قلت لك ان في معناتها هو الحدث، هو ليفينمون. دونك هنا كيعود قاعد يخبر وفقط، وتفيق انت بلي راهو غير يخبر. كيفاش فقت؟ باسكو ما لقيتش هذوك العلامات اللي قالوا لي راهو موجود. صاي نقرر انا بلي لوتور ايت اوبجيكتيف. دونك في هذا لو تيب دو تكست il y a pas d'indice de sa présence. attention ما كاينش ثاني لي تيمونياج، باسكو في تكست اللي كنا نهضروا عليهم وين يتدخل قادر يتدخل بإدخال تيمونياج، شهادات لآخرين، سواء شهادته هو سواء شهادات لآخرين. هنا راهو موضح لك طول بلي راهو موجود، بلي يحوس يقنعك. دونك لي زانديس دو سا بريزونس سون ابسون كونت ils sont absents. حبيت نقول لك بلي لو تكست هيستوريك هذا اللي رانا نهضروا عليه، انت في بالك بلي لو تكست هيستوريك سي جوست لو تكست تاع لا غير. لا، كاين لوتور حب يحكي لك باغ اكزومبل على ليستواغ تاع لو سبور، نتاع الفوتبول. يا سيدي نتاع الفوتبول يقول لك مخلوفي، باسكو مخلوفي كان بكري في وقت الحرب. مخلوفي كان هكذا وراح لفرنسا ولعب لتما، ومن بعد عيطت لهم لفلان ايتترا ايتترا. دونك لا on est en train de parler de football. قادر يحكي قصة السبور ماشي غير تاع الجزائريين، لو سبور كامل في الموند انتي، كيفاش بدا لو سبور. تسمى هذاك لوتور il informe على تاريخ هذاك الموضوع، التاريخ نتاعو اللي راهو ماركا التاريخ، الموضوع اللي ماركا التاريخ. بصح يقعد لك اوبجيكتيف في هذا لو كا، يقعد لك اوبجيكتيف قادر يتدخل. حنا رانا نهضروا في لو بروميير كا. اتونسيون زيد ناكد لكم رانا توجور في لو بروميير تيب دو تكست. جوسكا بريزون نو سوم دون لو بروميير تيب de texte. On n'a pas entamé la séquence 2. Nous sommes toujours dans la séquence 1. رانا ديما في المحور الأول. Donc نكملوا. Le texte historique aussi l'histoire peut parler de l'histoire de la technologie, de la télévision, la télévision, la radio, l'informatique, l'internet. نقدر نحكوا على الإنسانية، حيحكي لك على الإنسانية من النهار اللي بدات. التاريخ يديها لك في تاريخ في نص. دونك واش حبيت نقول لك باللي الكاتب قادر يخبر عن التاريخ. ها واش يحكي عن التاريخ كل ما marqua, je sais pas le dire en arabe, tout ce qui a marqué l'histoire tout en restant objectif. Donc c'est pour dire واش حبيت نقول لك باللي التاريخ n'est pas réservé uniquement à la guerre. Voilà. دونك لا اون اونتام نبداو النص الاول نتاعنا. لو تيب الاول حنا حكينا قلنا بلي كاينين بليزيور تيب. رايحين نبداو في لو بروميير تيب. كيفاش نعرفوه بلي راهو دونك كيفاش نعرفوا دابور بلي التكست نتاعنا راهو تاريخي. ما على باليش بلي راهو ارغومونتاتيف ولا اكزورتاتيف. ارغومونتاتيف اللي فيه باسكو كاينين 3 تيب تشوفوهم هذا العام في لا تروزيام عايس. عندكم لو ديبا ديدي وعندكم لو تكست اكزورتاتيف اللي هو لابيل النداء. حنا رانا في لو تكست هيستوريك. كيفاش نعرف بلي هذاك التكست نتاعي راهو هيستوريك؟ باسكو اتونسيون نعطيكم مثال برك. في 2017 في الباك تاع 2017 كاين بزاف لي زيليف اللي راحوا كونتر بي، راحوا غلطوا. عطاوهم لو تكست الاول اللي هو راحوا لو باك 2017 دوك تفهموا فيه بورتون فيه هكذا فيها بكل كاينين اللي يتعاملوا معاه كتكست انفورماتيف. Alors, pardon, argumentatif. Alors que c'est un texte historique. Où fait des arguments, fait une analyse نتاع الكاتب. Donc داخل. هنا أحب نعطي لكم كيفاش تعرفوا بلي لو تكست تاعكم راهو d'abord historique. Pour reconnaître un texte historique, باش نعرفوا بلي لو تكست تاعنا راهو historique. Et avant de dire que ce texte est historique, il faudrait qu'il y ait les caractéristiques suivantes. هذه أنا قلناها déjà، بصح نعاودهم برك اللي ما فهمونيش.
لازم يكونوا كاينين علامات مميزات للنص التاريخي. وش هاد المميزات؟ وش لازم نلقى في النص نتاعي باش نقدر نقول باللي راني مع نص تاريخي؟ نلقى الحدث لازم يكون حقيقي، غيال، موجود في الارشيف، موجود في التاريخ، موجود، رانا سامع به العالم بأسره. كاينين دي دات، تواريخ في ترتيب تسلسلي، صاعد او نازل، ascendant ou descendant. داكوغ. الوغ رومارك، راح نقول لكم باللي هذه الملاحظه باك درتها لكم بين قوسين، باللي النص التاريخي قادر ما يكونش فيه الترتيب التسلسلي، قادر يعطيك دي دات هكا ايباربيي، دي دات مهم فيه لي دات، بصح ما يعطيهم لكش هكا مفروزين. سا مو با دير بلي ما راهوش تاريخي. تلقاو دي فراز ديكلاراتيف. تعرفوا شو لي فراز ديكلاراتيف؟ ما مير بريبار ان غاتو، سي اون فراز ديكلاراتيف. علاه ديكلاراتيف؟ باسكو كال انفورم، تخبر. وعلاه نلقاو بزاف لي فراز ديكلاراتيف في النص التاريخي؟ مادامنا نقولوا باللي الكاتب يخبر، لازمو يستعمل دي فراز ديكلاراتيف بوغ انفورمي. دونك لازم نلقى دي، ودي فوا نلقاهم نومينال. هنا نومينال نفتح قوس باش نقول لكم علاه مالا نديرو لكم من بعد في لاكتيفيتي دو لونغ لا نوميناليزاسيون، باسكو قادر يطلب لك في الباك يعطيك اون فراز ويقول لك نوميناليزي لا فراز، والله يقول لك كاريمون، يعطيك طابلو هكذا، يعطيك طابلو ويدير لك لي دات منا ليفينمون منا، ويقول لك تروفي لي زيفينمون ويحطها كونتر بارونتيز ترانسفورمي لي اون فراز نومينال. ها indice de lieu et de temps. هذوك كيما نقولوا avant, après, le temps, le lieu تاني en France, à Paris, à Alger, etc. Donc des noms propres. L'utilisation du passé simple, de l'imparfait, du présent, du passé composé et du plus que parfait. C'est pas fréquent, le plus que parfait ماشي ديما، mais ساعات تلقى plus que parfait ما تقولش. Mais attention, ساعات نلقاو حتى الكونديسيونيل بريزون. كي نلقاو الكونديسيونيل بريزون معناتها لوتور راهو موجود. كي يعود كاين موجود لوتور معناتها لو كونديسيونيل بريزون راهي علامه من علامات وجود الكاتب. هذه نشوفوها من بعد، راني قوس باك فتحتو. D'accord. Donc là, nous avons les caractéristiques d'un texte historique. Attention, dans un texte historique, l'auteur pourrait citer des indications chiffrées. روحوا la page 18 تاع la société européenne d'Algérie. تلقاو l'auteur يستعمل 40%، 25,000. هادو راهم دي زانديس، علامات رقميه، ما لازمش تكونفونديهم تخلطوهم مع لي زيفينمون، ماهوش دي زيفينمون. il faudrait ne pas les confondre avec les événements. او قادر يعطيك حتى طالب يقول لك تابلو ويقول لك relever les indications chiffrées، معناتها العلامات الرقميه. Donc ce qu'il faudrait savoir, c'est que l'événement est toujours en relation avec la date. L'événement كيفاش نعرف بلي هذاك راهو ايفينمون، بلي هذاك راهو حدث تاريخي، كي تلقاه راهو عنده علاقه مع التاريخ. فوالا دركا نوليو ان شاء الله الشيء اللي درناه لا ديرنيير فوا. يخي طلبت منكم باش ديروا لي تهزوا لي لي زيفينمون تاع لا باج 12 الصفحه رقم 12 نتاع الاسلام لي كونكيت. علاه درتكم طلبت منكم هذا باش نشوف باش نتاكدوا باللي راكم فهمتوا كيفاش اون ريليف ان ايفينمون دان تكست هيستوريك. الوغ نحاول نديرو طابلو بربي ان شاء الله. دوك نوليو. اسمحوا لي جوست اون سكوند.